السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك ليكزارسيس اللي كنا درنا اليوم غنصحو دابا على شكل فيديو. دونك نتمنى انكم تستافدوا من الاخطاء اللي درتو. دونك عندنا اكزارسيس 1 غتلقاو ليكزارسيس في لا ديسكريبسيون باش الا توضر لكم ولا شي حاجه. écrire sous la forme a racine de 2 avec a un entier. ملي كنقول entier يعني ما يكونش فيه لا فيرغول، يعني عدد صحيح بحال 3 بحال موان 2. موان 2 سي ان نومبر entier. هنا عندنا راسين دو 18. دونك راسين دو 18 ملي كنقولوا بغينا نخرجوا منه 2، يعني هنا كنتعلموا لا سامبليفيكاسيون، كيفاش نديروا لا سامبليفيكاسيون ديال لا راسين كاري. هنا 18 الا قسمنا سي اون لا ديفيز بار 2 شحال غتعطينا 9. دونك 18 سي راسين 2، 9 fois 2 égale racine de 9 fois racine de 2. حيت هنا عندنا لا مولتيبليكاسيون نقدروا نفرقوا لا راسين كاري. هنا راسين دو 9 سي 3 فوا راسين دو 2. اذا وهذا هو المطلوب منا من لا كيسيون. اذا نكتبوا على شكل واحد لو نومبر اونتي فوا راسين دو 2. هنا واخا ما يقولوش لي راسين دو 2، حنا خصنا نتعلموا كيفاش. علاش؟ حيت كنفرق انا هاد 18 هادي. 18 راه كتساوي 6 فوا 3، تقدر تعطينا 12. دونك كاينه 6 فوا 3 وكاينه 9 فوا 2. اوكي، علاش خدينا حنا 9 فوا 2 ما خديناش 6 فوا 3؟ حيت الا بدلناها ب 6 فوا 3 غتعطينا راسين دو 6 فوا راسين دو 3 وما غتعطينا حتى حاجه، حيت راسين دو 6 غيبقى راسين دو 6 وراسين دو 3 غيبقى راسين دو 3. دونك الا خلينا هكا ماشي درنا لا سامبليفيكاسيون، زدنا عقدنا ليكسبرسيون. ولا سامبليفيكاسيون خصنا نصغروا داك البسط داك الغاسين اكثر ما يمكن، يعني على حسب اشنو عطينا في الدوني. بحال دابا راسين دو 50، راسين دو 50 الا بغينا نديرو فيها هي راسين دو 25 فوا 2 ايكال راسين دو 25 فوا راسين دو 2. راسين دو 25 سي 5 راسين دو 2. ملي كنديرو هنا 5 راسين دو 2 راه سينيفي كو 5 فوا راسين دو 2. هنا كاين اللي كيقول لك كيفاش غنعرفوا حنا بلي 25. كاينين دي غاسين دي نومبر اللي الغاسين ديالهم ساهل بحال 4 9 16 25 36 49. هادو كلهم كنعرفوا لي غاسين ديالهم، ولكن ملي كنقول لي غاسين دو 26 مثلا ولا 27 كتكون شويه صعيب. دونك كنديروا ليها لا سامبليفيكاسيون. اذا ملي كتعطيني ان نومبر لداخل ديال الغاسين انا كنقلب على واحد لو نومبر من هادو، بحال هاد 25 بحال هاد 9 بحال 4 وكنبقى نقلب. بحال دابا غاسين دو 98. غاسين دو 98 دونك اول حاجه نفرقها على جوج. دونك غتعطيني 45 49 49 فوا 2. ما نساوش الغاسين كاري 49 وغادينا غنفرقهم 49 فوا غاسين دو 2. 49 قلنا هي 7 او كاري، هي 7. دونك 7 غاسين دو 2. دونك اتونسيون، كاين اللي كيخلي كيدير غاسين دو 49 مثلا ايكال غاسين دو 7. لا، راه الا درنا الغاسين يعني بحال حيدنا ديك 49 وبدلناها ب 7 بحال كنكتبو صافي. غاسين دو 162 دونك حتى هي كتقسموها على جوج باش ما نطولوش الفيديو. غنمشي لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 لا ميم كيسيون، ولكن هاد المره نكتبو غاسين دو 3 ما يكونش عندنا غاسين دو 2. اذا الى عندنا هنايا غاسين دو 12 ما نقدرش ندير ليها بحال هادو، حيت 12 الا درت فيها 2 غتعطيني 6 فوا 2. غاسين دو 6 راه ماشي هو 3 ولا شي حاجه. اذا 12 خصني ندير فيها غاسين دو 4 فوا 3. علاش؟ حيت غاسين ديال 4 كنعرفو غاسين دو 4 فوا 3 ايكال غاسين كاري دو 4 فوا غاسين كاري دو 3. غاسين كاري دو 4 هي 2 وغاسين كاري دو 3 كتبقى غاسين كاري 3. غاسين كاري دو 27 حتى هي غندير فيها 9 فوا 3. منساوش غاسين كاري ايكال غاسين كاري دو 9 فوا غاسين كاري دو 3. وغاسين كاري دو 9 راه كنعرفهم هي 3 غاسين كاري دو 3. وهنا كنتعلم لا سامبليفيكاسيون اللي كتنفعني في لي زاني بروشين ان شاء الله.
La question 4, écrire sous la forme A racine carrée de B. إذا هنا أنت خصك تحدد، ما حددوش لك شنو هو الغاسين. هنا قالوا لنا يكون عندك غاسين دو 2، هنا قالوا لنا غاسين دو 3. هنا دابا خاصك أنت تعرف شنو هو الغاسين اللي غادي يبقى عندك. مثلا هنايا دونك لا كيسيون 3. إذا لا كيسيون 3 راه بحال هادو، بحال مثلا قالوا لنا غاسين دو 5، إذا غاسين دو 20 مثلا 20 غنديرو فيها 4 فوا 5. نقصت هذه قبل ما نشرح لكم هذاك، هي غاسين كاري دو 4 فوا غاسين كاري دو 5. غاسين كاري دو 4 هي 2 غاسين دو 5 اكسيتيرا، وكتبقاو غاديين. لا كيسيون 4 دابا اللي كتهمني بزاف في هاد لا فيديو هي هذه. اذا هنا خصنا حنا نقلبوا على الغاسين كما قلت لكم. الا خدينا مثلا غاسين كاري دو 40، غاسين كاري دو 40 هنا 40 كاين اللي غيدير فيها 20 فوا 2، كلهم راه كيعطيونا 40. 20 فوا 2 كاين اللي غيدير 4 فوا 10. ولكن شكون هو هنايا اللي مزيان؟ واش نديرو 4 فوا 10؟ كاين اللي غيدير دونك هنا هادو هما اللي كاينين 10 فوا 20. دونك شكون اللي احسن؟ واش نديرو غاسين دو 20 فوا 2 ولا نديرو غاسين دو 4 فوا 10؟ 20 ما عرفناش الغاسين ديالها، خصنا نعاودو نسامبليفيوها حتى هي بوحدها. 2 كتبقى غاسين دو 2. اذا هادي بانت ليا ما كاينلاش. هنا 10 حتى هي ما عرفناش الغاسين ديالها. 4 ولكن غاسين كاري دو 4 كنعرفو هو 2، حيت هادو خصني نكون عارفهم. غاسين كاري دو 4 غاسين كاري دو 4 9 36 16 باردون 25 36، حيت هادو كلهم واش كيعطيوني 2 3 4 5 6 وكنبقى غادي. كاع هادو ساهلين الغاسين ديالهم، يعني الا عرفتهم مزيان. دونك 40 غندير فيها 4 فوا 10، غاسين دو 4 فوا غاسين دو 10 ايكال دونك 4 هي 2 غاسين دو 10 وكتبقى هكا 2 غاسين دو 10. هنا راه ماشي خطا الا درتي 20 فوا 2، ولكن خصك عاوتاني غتزيد مراحل اخرين. خصك عاوتاني تسامبليفي 20 بوحدها، وفي الاخر خصك تلقى 2 غاسين دو 10. عندنا مازال غاسين دو 99. اذا هذه باينه بانه ملي كنشوف واحد العدد نوبل يعني كيكون من لي مولتيبليكاسيون ديال من لي مولتيبل ديال 11. يعني 11 هي اللي كتعطينا الا ضربناها في 2 كتعطينا 22 3 33. دونك 99 هي 11 فوا 9. Donc égal à racine carrée de 9 fois racine carrée de 11. Et racine carrée de 9 c'est 3. Racine carrée de 11. Donc كتبقى هكا لأن racine carrée de 11 كيبقى racine carrée de 11. دونك الله يرضي عليكم هادشي كامل كيجي مع لونطريمون. يعني كتعرفتي لي زيكزارسيس وخصكم تطلعوا النيفو. دابا لأن نتوما غاديين طرون كومون، يعني خص النيفو تطلعوا، مبقاش داكشي ديال باش ما كتطلع الريتم ديالك ديال المراجعة وديال الوقت اللي كتعطي لكل ماده، خاصه الا كنتي غدير سيونس. خصك المات الفيزيك سيونس فرونسي لونجلي هادو خص تعطيهم الوقت بزاف اكثر من المواد الاخرين. عندنا راسين كاري دو 45. 45 حتى هي شناهي؟ 45 بزاف ديال لي نومبر. عندنا 9 كاينه 9 فوا 5 كاينه هنا بعدا في راسين كاري. خص تكونوا ضابطين جدول الضرب. هذا ماشي ما عرفتيش تضرب الاعداد بيناتهم، راه صعيب تخدم في هذا الشيء. اذا هنا 9 فوا 5 كاينه 15 فوا 3. يقدر يكونوا دي نومبر اخرين، ولكن غير هاد الجوج هادو 15 و 3 ما عندنا ما نديرو بهم. اذا اللي كيهمني انا شي وحده كاينه من هادو هي 9. اذا غندير فيها 9 فوا 5. دونك racine de 9 fois racine de 5 égale à 3 racine de 5. بقات لينا racine carrée de 80. racine carrée de 80. 80 كاين اللي غيدير فيها 8 فوا 10. كاين اللي غيدير فيها 16 فوا 5. اذا هنايا شكون اللي مزيان؟ 16 كاينه مع هادو. racine carrée de 16 هي 4. اذا غندير فيها racine carrée de 16 فوا 5 racine carrée de 16.
كيعطيني 4 غاسين كاري دو 5. بقات لينا غاسين كاري دو 54 racine carrée de 54. 54 شنو غنديرو فيها؟ إذا نقدرو نديرو فيها 27 فوا 2. هنا كنبدا العقل ديالي اش كيدير، راه هادشي كنديرو في البغويون، ماشي غير كنجي كطيح عليا داكشي. راه الا قلتي لي دابا في هاد اللحظه ما عرفتش شنو غادي ندير فيها. كاينه غاسين 27 فوا 2 وكتبان ليا 27 راه هي 9 فوا 3، دونك نقدروا نديرو فيها 9 فوا 6. اذا هادشي اللي ممكن نديرو. دونك شكون اللي مزيان في هادو؟ هادي حيت غاسين دو 9 كاين مع هادو كيعطيني 3. اذا غندير فيها غاسين كاري دو 9 فوا غاسين كاري دو 6 إيكال 3 غاسين كاري دو 6. دونك نتمنى انكم هادشي ميبقاش عندكم فيه ان بروبليم. وما تنساوش بلي هادشي كنديرو في البرودوي وفي لا ديفيزيون. فاش كيكون عندي الفرق الحق نفرق الغاسين. راه ملي كيكون عندي غاسين كاري مثلا دو 5 مثلا دو 10 راه ما غاديش ندير فيها غاسين كاري دو 5 بليس غاسين كاري دو 5. راه ما عنديش لو دغوا باش نفرق في البليس. ولا مثلا غاسين كاري دو x بلس y سي x y سون دي نومبر بوزيتيف كتساوي غاسين كاري دو x بلس غاسين كاري دو y. هادي راه ما كايناش. امتى عندك لو دغوا؟ الا عندك هنا لو برودوي دير لو برودوي ولا لا ديفيزيون كدير لا ديفيزيون. اذا هاد الجوج هادو اما لاديسيون ولا سوستراكسيون ما كنديروش. دونك نتمنى انكم استفدتوا ونتلاقاو في اكزرسيس 2 ان شاء الله.